السلام الله عليكم خوتي، vlog جديد. اليوم غادي نمشيو نخلصوا l'assurance ديال الموتور وغادي نخلصوا الويفي وغنضربوا واحد الجولة في الطاجين ديال اسفي، وغادي تعيشوا معايا جميع الاجواء ان شاء الله. فخليكم معايا في هذا ال vlog هذا، ويلا نمشيو بركة الله. هنايا في هاد l'agence فين غنخلصوا الويفي ديالنا ان شاء الله كما كتشوفوا. دابا الويفي ديالنا خلصناه، غنمشيو دابا نضربوا واحد الدويره في الطاجين ديال اسفي، ها هو كاين حدايا هنايا. شوفوا معايا الاجواء كيفاش دايرة، خليكم معايا. دابا غنمشيو نخلصوا l'assurance ديالنا، l'assurance ديال الموتور نخلصوا ان شاء الله، ومن تما غادي نمشيو بحالاتنا. وها هو l'assurance ديالنا خلصنا اخوتي كما كتشوفوا. الصراحة التعامل ديال هاد الناس تعامل زوين تبارك الله. وهادشي اللي كان vlog ديالنا اخوتي، ما تنساوش تدعمونا بواحد like واشتراك في القناة. مع السلامة.